مش حاسس حالي إني عايش. أنا قاعد كنت بموت بالبطيء في نفس المنزل القديم، مش رحمنا من شتاء ولا من صيف. يعني وين بدي أحط الأولاد؟ إن أنيمهم ولا إشي، كلها ضياق في ضياق. يعني ما شاء الله وسع بزيادة وكتير، الحمد لله رب العالمين. في صارت عندنا يعني غرفة ضيوف الواحد بقعد فيها، في عندنا غرفة كمان عندنا في غرفة للأولاد. يعني مبسوط كتير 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 يعني على الآخر يعني. وكل الخير مفتاحا، أطلق يديك هدى وإصلاحا، عاون وكل الخير مفتاحا، أطلق يديك هدى وإصلاحا، عاون أخاك وكله بين الورى نعم المعين، وارسم بجودك بسمة تمحو بها مر الأنين، عاون أخاك وكله.